ها ابو جاسم الساقط، شلونك؟ ولك هم انت ما تقلي شو تريد مني؟ كل شي ما اريد منك، بس جيت اسألك شبيك صافن عالقاع؟ وانت شو عليك؟ تقول يجوز اقدر احل مشكلتك. اريد اتزوج بس ما عندي فلوس، ارتاحيت هسه؟ لا، مشكلتك ما ينحل الا بالهند. وليش بالهند؟ لأن بالهند من تريد تتزوج ما تدفع ولا فلس، كل مصاريف يتحملها أهل العروسة. إيه ما تاخذني للهند، ش منتظر؟ خلينا نروح نشتري ملابس بالأول بعدين. أبو جاسم هسه طلعت صدق ساقط. تروح تولي انت، شوف شكلك جنك باوة محترق. يلا خلينا نروح ناكل، اني جعت. الله، هاي الشي. يلا خلينا نروح ناكل. بعدني ما مصدق أنا شلون اتزوجت. سعدية، انظري إلينا.